الحوته ديال رمضان، الحلاوة في الثمن والجودة بلا نقاش. بوجو 3008 موديل 2021، يلا تمشات غير 57000 كيلومتر، مازوت و les entretiens كاملين في la maison Peugeot. من كنقول الطوموبيل باقا نقية راني كنهضر على الصباغه ديال الدار بلا حتى شي retouche، même في les pare-chocs. عندك اربعة ديال les pneus يلاه راكبين جداد، batterie يلاه ركب هذه شهرين، يعني طمأن ما تابعينك حتى شي مصاريف. اوطوموبيل اللي متميزة ب design زوين، خصوصا في هاد la couleur اللي جاتها واعرة بزاف. نفس النقطة كاين حتى في l'intérieur اللي جد رائع ما شاء الله، واللي كيتميز بالعلو، ال confort. هنا un volant multifonctions اللي البوطونات ديالو باقيين نقيين تبارك الله. قدامك un cockpit digital اللي تقدر تموديفيه كيف بغيتي، وهنا un écran tactile اللي فيه multimédia، Bluetooth، réglage ديال الطوموبيل، boîte de vitesses automatique bien sûr، وفيها démarrage start. الثمن ديال هاد الطوموبيل غير 24 مليون ونص. اللي مهتم او مهتم، نمره التليفون. رمضان مبارك سعيد، بالصحة والسلامه، وباش ما تمنيتو ان شاء الله، وتحياتي لكم.